التسبيح معنى في الحياة عظيم، نوعان منه في البيان يكون، قول نردده بلفظ ظاهر، وفعل في الواقع العملي مقيم. أما المقال فأربع أصنافه، أولها تسبيح الله بواسطة لفظ نردده فالقلوب تهيم، من مثل سبحان الله وتعني تنزيه ذات عما تصوره سقيم. وإن أضفنا تعالى بعدها فالفعل عن كل نقيصة يعصم. فجر شمس نبدأ ثم غروبها، والساجدون لربهم يعظمون، والملأ في السماوات يسبحون، كذلك تسبيحنا في الجنان نعيم. ننفي بتسبيحنا عنه ما لا يليق بذاته، وفي حبه نهيم. والثاني تسبيح ربنا الكريم إذا أخطأ في فهم علاقات قوم، يصححه ملأ في العلا وموسى وهارون ومحمد في درسه يتكلمون. يعقد مجلس علم قبل مغرب أو بعد عشاء والظلام يخيم، يصحح أفكارا خاطئة سرت عن ربنا، والعلم فيه يقوم. والعالمون بدينهم من بعده يتابعون نهج النبي ويفهمون، ينفون عن رب البرية تخلفا عن وعده أو أن خلقا يظلمون. والمؤمنون إذا ركبوا دابة سبحوا تنزيها فربنا ينعم، قالوا أبقدرتنا هي ذللت، كلا فلولا فضل رب نحرمه. وإن سمعوا قولا بغير دليل نزهوا رب العرش عما يسعون، قالوا أأخبرنا ربنا بسرهم، كلا فكيف بلا دليل نحكم. والثالث تسبيحنا محمدا
لتنزيهه كرسول يكرم. قبل الصلاة نجتمع لنبين إعجاز رسالة عظيم ميتم. والرابع تسبيح باسم ربنا جبرائيل فاسمه نعم نعلم. ننزه عن كل شك قدره ونبين الفرق العظيم ونفهم بين من ارتضاه الله ربا وبين أرباب الدنا إذ يحكمون. أما التسابيح التي بالأفعال يتم تنفيذها فنوعان تقسم. أولها لله حين يقع ما أراد في خلقه كما يشاء ويرسم. وللبشر فيه نصيب حينما يصلون جمعا والزكاة تلملم. والذكر في القلب العميق يدوم لا ينفك عن قلب المحب بل يعظم. والثاني تسبيح بحمد يختلف عند الله عن ربنا فافهموا. والرعد يسبح بحمد الله في قوة لا يستطيعون لحقيقتها أن يفهموا. أما التسبيح بحمد ربنا فالملأ في حفظ النظام ملتزم. ومحمد في الأرض كان مصلحا بين الأنام وللمريض يرحم. يحمي البيئة من فساد طارئ ويراجع النفس فلا يأثم. والمؤملون على خطاه تتابعوا يصلحون ما سهوا عنه ويتنبهوا. والفرق بين تسبيح لله وما لربنا أن الأول فيه الجمع يلزم كدفع ضرائب للدولة التي تحمي وترعى شعبها وتنظم. واجتماع المسلمين في صلاتهم في المسجد متحابين فلا مغرم. أما التسبيح لربنا فبمبادرة فردية يكون المغنم. كتوبة مؤمن مخلص بعدما أزل قدمه المأثم. وفي نظام ربنا لنا قيمة
التسبيح الجليل هو إعادة تائه لمساره فيتناغم، سواء في مادية الكون أو تصورنا عن الله أو عن ربنا. لو كنتم تعلمون